مساء الخير. هلا والله، ليش هالقد هيك حلو؟ بنات، ممنوع وحده تفتح عيونها، ممنوع. مرحبا حسحس. اهلا وسهلا، هلا هلا. كشة كشة، ما ترتب ولا تزبط أكثر من هيك. كشة، شوفي شو راح مكشوش وخالص. شلونك؟ شو والله أخبارك؟ دحق، والله اهم شيء الاخلاق يا ولن دحقن، والله اهم شيء الاخلاق. 100%، وأنا بوافقك الرأي. شلونك؟ شو الأخبار؟ عساك بخير؟ شو مسوي؟ كيف الأمور؟ والله الحمد لله. كنت يا ولد، انت منين طلعت؟ خرب عينك، ليش هيك حلو؟ ليش هيك كل شيء بيك حلو؟ ليش عيونك زرق؟ ما ادري شلون قايلات. عدسات. الله يعاثرك على هالجمال. كيف الأمور؟ كيف كان يومك؟ والله كان يوم حلو. يحلي أيامك. مو احلى من وجهك. شكرا يا هاي اول وحده ياقوت. ها ياقوته، شنو ضفناك يا حلو؟ الله يضيفك بالقبر، ان جعلك ميته. اي والله، واقرا فاتحتك وارقص على قبرك. الله يعثرك ان شاء الله. قبل بعتيني. لا لا يا جماعة، اللي عند حس حس يخلوهم عند حس حس، واللي عندي يضيفوا حس حس. الولد يمي، انا اضمن لك ما حد يضيفك، الولد كلهم يقارون منك، بس البنوات ذني ما والله فطسجن والله. لا والله المحبين كتار، ليش تظلمهم؟ ايش طاب؟ الولد انا اقول لك احنا هسه الولد كلها قاعد تدخن هسه. والله المحبين كتار. والله ادري هسه كلها تقلط علي، والله الولد والله ما ادري، انا ما ادري بهيك الصبي حلو. يا معود، احنا صار لنا سنه نقنع بينا اهم شيء الاخلاق، انه بيقرب على وجهه، وانت عاش تقرب على حظي. okay خلص، اهم شيء الاخلاق، وانا بوافقك بنفس الراي. شو الفائده؟ يا ولي هذا القرد اللي قبالك عد حلو بعينهن، بس هسه تعال ايما. شو الصور يا معثور؟ راح يطقوا لك صور ترى، دير بالك. لا يا جماعه، لا حد يصور، ممنوع التصوير. شباب الزلمه هلا ما يقبلون، بنوات ممنوع وحده تصوره. 100%. هلا ما يقبلون، واستحى على روحكم، عنده ثقه بينا وصاعد، ممنوع واحد يصوره. 100%. طيروا عندكم مثل ما تخافون على اخوانكم، خافوا على ابن الناس. 100%. مثل ما تخافين على اخوك، خافي على هذا الزلمه. انا مأمن فيه. صوره راح يبتزونك ترى، راح يدزوا لك صور، يقولوا لك ما ادري شنو، دير بالك. انا مأمن فيك وبمتابعينك. خلاص انت عندك ثقه بي، ما حد راح يهددك. ثقتي كبيره ان شاء الله. ان شاء الله ما حد يهددك. اروح اكبس له اصبعك اكسره، اصبعك اكسره، انت اسمك مروه ما ادري مرام ما ادري شو، اصبعك اكسره. اقعدي هنا انا واسكتي، اي هاي قسمتك وهاي خلقة الله، مثل ما الله خلقه خلقني. 100% يا جماعه. بعدين اهم شيء الاخلاق. مشكلة ما عندي اخلاق انا، هي عثرة، هي اهم شيء الاخلاق وهاي ما عندنا. لا والله انا اعرفك، مو اول مرة اطلع معك عندك. هي هاي المشكلة، انا لا اخلاق لا فلوس لا جمال، كلهن ما عندي. انت المتواضع زيادة عن اللزوم، هو كل شيء متزوج. انت يقولوا لك متزوج يا خيي، قول متزوج، اذا تعزني قول متزوج وعندك جهاز. متزوج. متزوج، يلا ارتاحيتين، متزوج. تاخذن على ضره اكتبن اذا تريدن، على مود بعد ما اقدر انا. نعم، الشرع حلل 4. اي يما كلهن كاتبات عادي، خرب عينك. عم يكتبون عندي الشرع حلل 4. حضرتك متزوج سيد حسحس؟ ايه. ما شاء الله. السودي ياقوته يا ولا. متزوج ياقوته؟ يكون عادي، نو بيقول انه موديل على المتزوج. يا ول موديل ايش؟ يا ول سياره، هو سياره. عاش تاخذينه حلو تقوم تقارين علي، اخذي نفسي ما تقارين علي، ما حد يدحق بوجه. هذا دا ياخذك يخونك يوميا، يخونك يوميا يخونك. اي هذا القرد اللي قبالك اوفى من الكلب، ما حد يدحق بوجهي. اكيد، وانا اوافقك الراي. خذيني انا والله فلا اضحك على غيرك ولا واحده تضحك علي، بس اي هذا حتى اذا ما ضحك انه يضحك علي. كيفك بعد؟ يا الله، انهم حتى يقول عادي خليه يخون، خرب ابليس. جن ها ترى مو بس البنوة، الزلم يدورون شو اسمه بنيه حلوه هم. كبسوا. والله مو كل شيء بالشكل يا حسحس. لا والله، كل شيء بالشكل يا خيي. مهم الطعم. مثلا تروح انت تجيب برجر من السوق، مو مهم شكلها يكون حلو، مهم طعمها يكون حلو. وهسه انت طعمك حلو؟ من اللي جاب سيرتي انا؟ وانت تقول انا صار لي ساعه اقنع بيهم، وهسه تقول الطعم. رحمه لك استر عليه ابو عمي، كافي. اليوم تجيب قوزي على التمن من مكان يكون شكلها حلو وطعمها ما يتاكل، وتجيب انا قوزي فرحمه على بيك. لا، فرق لما تجيب قوزي على التمن ولما تجيب فلافل. اكيد راح ياكلون القوزي. اكيد رح ياكلون القوزي. اي لا عاد، فدوة لقلبك، اهم شيء الشكل يا حبيبي. معك حق. فدوة لقلبك، اهم شيء الشكل. هسه بربك بس طب على داعمين، شوف هذا علي ميزوري، هذا ثريد ثريد، وانت كنافه. شنو الاحلى، الثريد لو الكنافه؟ الكنافه. حسحس، روحت لي وناتي يا حسحس، راحوا كلهم، الله يسامحك بس. يا عم روحت لك بناتك، انت روحت لي بنواتي. علي ميزور ايش قد راس، ايش كبر راسه. جوري يا عمري، هسه شنو هو؟ يلا خلينا نلعب وياك جولتين وننحكم. اقول لك انت شنو، احكي لنا عن حياتك، انت منين، شنو وضعك؟ والله الحمد لله اموري طيبه، صيدلي، اشتغل بالصيدله وبالتمثيل. اي كلها مرضى، كلها مرضى. هسه انا احلف لك البنوات كلهن تمرضن، كلها راح تطب لك تقول لك عالجني. ذكرتني عالجني. مواقف الصيدليه، ايه هيك يصير. وبس، انت عرفنا عن حالك. يعني انت مو مودم، مو مديم، مودم، مديوم، مديوم؟ لا، ما احب اكون عرض ازياء. مودم، مو مودم. يعني بس بالصيدليه قاعد؟ قاعد بالصيدليه بين انت عندك الادويه. علم حتى الولد ما تمرض يمي هسه. بين الادويه، قاعد بين الادويه والابر والتحاميل. ارتاح. وين العنوان مال صيدليتك؟ يريدون العنوان. لا لا، عنوان الصيدليه ليش؟ انت مصور فيديو كريب ويا نانسي؟ مصور اثنين. شو اسم الاغنيه؟ خل اضحك عليك، خل اريد انا اريد اعاقب نفسي. الله عليك موسى ومنور يا عمري. شو اسم الاغنيه؟ بس اضحك عليك، شلون قايل بالفيديو؟ ليش تريد تضحك علي حس؟ خلص ما تشوفها، ما تشوفها هلا، خلص. الله بلا عليك، إحراج. شو اسمك؟ الله عليك. رجاء رجاء. امان بلا الاغنيه. إحراج. شو اسمها؟ الله عليك. حس بلا احراج. يا اخوي شنو بلا احراج؟ ايش بيك؟ ما تقول ايش بيك، بس خل اضحك على وجهك بال شو اسمه. طيب. شو اسم شيخ الاغنيه؟ شيخ الشباب. انا يما إيه، ولا اذا انا الساعه 10 مزحفه عليك، ظلت علينا اعرف ما هي اذا انا الساعه 10 ما فهمت. شيخ الشباب، خل اضحك على حظي. انا قلت حس، انا قلت لك، بس يعني انت مصر. والله بس خل اضحك، اريد اشوف. يلا، الحمد لله طلع اعلان. عندك علم اني ساجد عبيد ماتت وما قالت تصور وياي النوب نانسي. اني اقول لك من هو يا ولد. أنا مطرب. حلمي يا اصور. مطرب مطرب. حلمي يدك ما اصور يصور مع وياي. ساجده، ولا مره صورت مع ساجده، حلمي اصور معاها. اي يمه. خرب عينك يا يوم، هذا انت؟ اسمعها الاغنيه حس. شو اصخم بالاغنيه؟ شو اسوي بيها؟ هذا انت؟ كمل. حرام تشبهني، تدري عيونك زرق بس العيون يختلفين، ترى نفس الشيء انا وياك، ها؟ صح. حس صدق كنت رح اتصور مع ساجدة وما صورت؟ يا ساجدة؟ ساجدة عبيد. يا ساجدة، هذا بس كل أمانة الله، هذا انت نفسك؟ ها ليش هالقد هيك قايل؟ شلون هيك قايل؟ البنات امانة الله، يعني لا تنسن مواقفي الحلوة وياكين، دائما ادافع عنكين يا ولد، انا اخوكين، دائما كنت اضحكين واونسكين، لا تنسين ايامنا. جميل. يسار. يسار يا جماعة. يسار. لا تنسين ايامنا الحلوة. يسار، يمين، يسار. ترقص، استر علي، الله يستر عليك، استر علي، والله ما حد يظل عندي والله. تحت، تحت. لا، قاعدين. تحت يا حسين. تقدر تعرفني على الست ساجدة؟ والله لا ادري بيها، ما اعرف عنها والله كل شيء ولو على، بس اذا تريد يعني اعرفك على عمتي اذا تريد. لا، انا أريد عمتك، هي عمتك تكون؟ لا، بس يعني اني من اعرفك، قلت لك يعني لازم استفاد اكثر، على شنو اعرفك؟ على ساجد، نفس ساجدة، نفس الشكل، نفس الشيء، يعني هم ما تتقني، هم ما تسوي يمين يسار، بس يعني. وتغني خالة بعد، خالة ويا خالة او لا؟ ايه. ايه خلاص، تمام. إيه. okay، موافق. يا ابو شنو هالجمال؟ مايكل، اروح يم مايكل، اكتبي ولك، مو قدامي، مو قدامي، مو قدام، لا فقس عيونك، لا فقس عيونك هسه واكسر اصابعك اذا تكتبين يمي بعد هيجي. شنو هالجمال مايكل؟ بعمرك ما كاتبت له شنو هالجمال حس. لا، انا واثق انه يكتبون. ما تكتبين يمي. انا سنة واثق صار لي إنه- هنا وانت متابعتني، صار لي سنة ما كاتبت لي شنو هالجمال حس. انا واثق انه يكتبون، بس انت تكون مشغول وما تشوف. هو الولد يكتبون مايكل يخبل، ظلت علي. حس حس، الله يسامحك بجاه الحبيب، روحت لي وناتي. شو احكمك هسه؟ اذا اريد احاكمك شو احاكمك؟ اذا احاكمك يزعلون يمي. خليها جولة حبية. طارق. خلي سيابو. خالة ساجدة تتوسط لي عندك، وهالمرة يكون بلا أحكام، المرة القادمة احكمني. شو احكمه يا بلو؟ والله اريد اشوف احكام من البنات. okay. الولد ممنوع واحد ينطي حكم، احكام البنات، اريد اشوف احكام البنات، يلا. أنا جاسم يقول لي ماكو حكم. لا، اقفلي، ما علي بجاسم، خل اشوف ذن البنوات شو يحكمون. okay. مشاري يقول لا تحكمه خطية. يقولون الحكم الاول تاكل نوتيلا. والله خوش حكم، بس ما عندي نوتيلا، أقدر أنفذه البث القادم، أجيب نوتيلا وأكلها كاملة، يعني ما في أحلى من هيك حكم والله. والحكم الثالث تسوي زوم، والحكم الثاني تغني، والحكم الرابع هذا من عندي، تعرفنا على نانسي. okay، يعني يا نسوي زوم يا نغني، الأسهل نسوي زوم، صح؟ اي، سوي زوم. يلا. مو بس انت، حتى انا سوي، ها. يلا نسوي مع بعض. يلا. من نسوي قبل؟ يمكن هذا ال maximum، صح؟ لا، عادي. نقرب أكثر؟ ايه. قرب أكثر يا حس حس. بلا، يقرب. لحظة لحظة لحظة. منيح؟ إيه، نشوفك على خير إن شاء الله، شكرا على هالجولة الحلوة الممتعة. علق، علق، لا، مو ما علق، في مشكلة بالنت. سيد حسحس، هل تسمعني؟